یہ میں چھوٹی سی تلاوت اپنی پیش کر رہا ہوں ٹیچنگ کے لیے. میں قرآن بھی پڑھاتا ہوں. ٹھیک ہے، یہ تلاوت ہے میری، یہ آپ سن لیجیے گا. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اذا وقعت الواقعات ليس لوقعتها كاذبات حافظات رافعات إذا رجت الأرض رجا وبست الجبال بسا فكانت هباء منبثا وكنتم أزواجا ثلاثة فأصحاب الميمنة ما أصحاب الميمنات وأصحاب المشأمات ما أصحاب المشأمات والسابقون السابقون أولئك المقربون في جنة النعيم ثلة من الأولين وقليل من الآخرين على سرور موزونات متكئين عليها متقابلين يطوف عليهم ولدان مخلدون بأكواب وأباريك وكأس من معين لا يصدعون عنها ولا ينزفون وفاكهة مما يتخيرون ولحم طير مما يشتهون. صدق الله العظيم.